بيحاولوا من خلال أنشطة الأسر إنهم يساهموا في تنمية الكلية، وكمان في شراء أجهزة جديدة تخدمهم من خلال دراستهم. هنتعرف عليهم، موضوع جديد وحلقة جديدة ويوم جديد. 2010 دي بدايتهم، كانت بحلم صغير إن هم يساعدوا المرضى الغلابة المحتاجين اللي بيشوفوهم كل يوم في مستشفى قصر العيني. أول نشاط كبير ليهم كان في 5/2011. عملوا أكل في بيوتهم وباعوه، وجابوا بالربح كله 13 سرير للرعاية المركزة. هم 215 طالب في طب قصر العيني. قدروا يوفروا حوالي 1.2 مليون جنيه تبرعات وأجهزة بتفيد المرضى. زي إيه؟ زي تلاجة دم لعمليات الجراحة، جهاز موجات صوتية على القلب، ترابيزات عمليات جراحية، جهاز بليت لامب لاستقبال الرمد، كشافات ل3 أوض عمليات، منظار حنجري ورئوي للرعاية، تلاجة دم لحوادث النساء، وأوتوكليف لمستشفى الأطفال أبو ريش، و3 سيرينج بامب لرعاية الطوارئ، وغيرها أجهزة تانية كتير. النهاردة أسرة دعتنا علشان نعرف ايه الخدمات اللي بيقدموها من خلال نشاطهم جوه كلية الطب. هنشوف دلوقتي كريم مجدي هيعرفنا عن نشاط الأسرة وايه الخدمات اللي بيقدموها للكلية ولغيرهم من الطلبة كمان. كريم، بنرحب بيك معانا وعايزاك تكلمني عن نشاط الأسرة بتاعتكم. اهلا وسهلا بحضرتك. طبعا منورنا في الكلية دي. احنا أسرة، هي أسرة خيرية في كلية طب القصر العيني. ابتدت من احنا كده من 4 سنين تقريبا. الناس عندنا في القصر العيني من أول سنة رابعة بينزلوا الكلية، فطبعا بيبتدوا يحتكوا بالمستشفى. فطبعا لو في نقص كتير، احنا عندنا أعلى دكاترة، بس المشكلة إن في مرضى كتير وإمكانيات بتبقى قليلة شوية. فعملوا حملة صغيرة اسمها بجنيه مني وجنيه منك، نطور مستشفى القصر العيني. ابتدينا نشوف اعداد الطلبه في القصر العيني كلها، لقيناها 10,000 طالب. قلنا نجمع جنيه في الشهر، فجمعنا الحمد لله 10,000 جنيه. ابتدينا بينا كده وبين بعضينا نجيب اجهزه المستشفى بتبقى محتاجاها. جبنا اجهزه ضغط حائطي في مستشفى النساء، والحمد لله الطلبه كانت مستجيبه جدا، والموضوع يعني لقى ترحاب كبير جدا من الدكاتره. الحمد لله بعد الثوره بقينا اسره رسميه في الكليه. الدكاتره رحبوا جدا بالفكره وبداوا يساعدونا. بدأنا نعمل تبرع غير مباشر عن طريق ايفنتس معينه، نجيب منها فلوس دي بنشوف نجيب منها اجهزه للاسره مهمه جدا. الحمد لله جمعنا تقريبا، اشترينا اجهزه ب1.5 مليون جنيه، والحمد لله مستمرين. حلمنا إن احنا نطور المستشفى، وهنقدر إن شاء الله. شعارنا الخير يستاهل إن احنا نتعب علشانه ونساعد بلدنا وولاد بلدنا. كمان الدكتورة آيات طالبة في سنة تالتة، خلصت تالتة ورايحة رابعة، هتكلمنا عن نشاطها في الأسرة وعن الفكرة عرفتها ازاي واشتركت فيها ازاي ودفعت كام جنيه لغاية دلوقتي. آيات، عايزة أعرف انتي في سنة تالتة عرفتي بالموضوع ده من امتى؟ من الدكاترة، يعني ناس كذا حد كان يتكلم عن الأسرة ان هي أسرة معروفة جدا وهدفها معروف وان هي مفيش أي حاجة وحشة عنها. وكمان الطلبة كلهم كانوا بيتكلموا عنها قد ايه ان هي بتساعد في تطوير القصر العيني عن طريق شراء الأجهزة، وكمان من الإيفنتات بتاعتها الموجودة في الكلية كانت دايما بتشدنا ان احنا نروح نقف نشوف، لحد ما سمعنا عن الأسرة واشتركت فيها. فكرة ان كل طالب يدفع جنيه في الشهر دي فكرة بسيطة جدا، لكن الهدف منها مهم. كانت مهمة جدا طبعا، خصوصا كمان احنا كلنا عارفين امكانيات القصر العيني وان احنا في حاجات بتبقى ناقصة. كمان ان احنا كمان عشان احنا طلبة في القصر العيني فبنكون شايفين المستشفى اكتر، فده ساعد كتير قوي الطلبة ان هم يشاركوا معانا ويكونوا عارفين الموضوع وقد ايه ان القصر العيني محتاج ان هو يتطور. فكرة ان الطالب يبدأ يتبرع من وهو في الكلية بمبلغ حتى لو بسيط في انه يشتري الاجهزة، ده بيخلي فيه يعني انتماء اولا للكلية اكتر، وفي نفس الوقت تبقي حاسة بالمشاكل اللي ممكن تواجهك بعد كده، فتبدأي ان انت يعني تتعاملي معاها من وهي لسه صغيرة لغاية ما توصلي لانها تتحل كلها. دي حاجة بتساعدنا جدا ان احنا بنكون حاسين بالانتماء في القصر العيني، ان احنا عارفين ان احنا بنبني القصر العيني بايدينا، وكمان عشان احنا بنشوف المستشفى كتير وبندخلها فده بيحسسنا اكتر بكمية المشاكل اللي موجودة فيها وان احنا عايزين ان احنا نطورها، فده بيخلينا نحس بيها اكتر. عددكم قد ايه؟ يعني اعضاء الجمعية قد ايه؟ كل الطلبة بتشترك، لكن اكيد الاعضاء مش كل الطلبة. احنا حوالي 80 طالب في الأسرة، بنشتغل كلنا مع بعض، بيكون الشغل متكامل ما بيننا وكلنا بنساعد بعض في اللجان المختلفة بتاعة الأسرة. لازم تتواصلوا مع الدكاترة والمسؤولين عشان تعرفوا ايه الأجهزة اللي مطلوبة أو أولوية الجهاز ده قبل الجهاز ده لو في كذا جهاز مطلوب. احنا عندنا لجنة اسمها DHC، دي بتروح المستشفى وبتعرف ايه الأجهزة الناقصة وايه الحاجات اللي الدكاترة محتاجينها أكتر، وساعتها بنعمل الإيفنت علشان نقدر نجيب التبرع غير مباشر ان احنا نقدر نجيب الأجهزة اللي ناقصة.
انا بيتهيألي كمان ان لما بتشتروا انتوا الاجهزه بفلوسكم بتبقوا حاسين اكتر انكم لازم تحافظوا عليها ولازم تعرفوا قيمتها. ايوه، دي حاجه بتحسسنا اكتر ان احنا اللي تعبنا في الموضوع ده، بتحسس الطلبه كده. حتى لما الطلبه كمان تتخرج وتشتغل في المستشفى تحس ان الحاجات دي احنا اللي جايبينها بايدينا، فنقدر نحافظ عليها اكتر. طيب انتي دلوقتي في سنه ثالثه، في رابعه يعني تقريبا، وليكي انجازات في الكليه، يعني بداتي تساهمي في ان يبقى في جمعيه بتدوروا على نشاطها بتكبروه بتشتروا اجهزه للكليه، يعني كل ده وانتوا لسه في الكليه. ناويين على ايه لما تتخرجوا بقى؟ ان شاء الله كل حد فينا لما يخرج من الكليه ويخرج من الاسره هنكون هننضم للجمعيه، ونقدر ان احنا نخليها تنتشر اكتر والناس تعرف عنها، ونبدا بقى ننتشر على مستوى مصر ان الناس تساعد في تطوير المستشفيات. موضوع حلقتنا النهارده بدأ بأسرة ووصل لجمعية. هيعرفنا عبد الرحمن عن الفرق بين التطور من الأسرة للجمعية. تمام. هو احنا هدفنا اول ما عملناها في الكليه عملنا الاسره تعتبر نشاط طلابي جوه الجامعه، تابعه لاداره الجامعه. بعد كده احنا دلوقتي وصلنا لحد الجيل الرابع عندنا في الاسره، ففي جيل اتخرج خلاص، خلص الكليه واتخرج، فكان هدفنا ان احنا نكمل، يفضل التطور بتاع الخير، الاعمال الخيريه يفضل مكمل. فانشانا الجمعيه دي تعتبر اسره كبيره، بس اسره للمجتمع، يعني تابعه لوزاره التضامن الاجتماعي. الاسره بتبقى تابعه لنشاط الكليه، فكانت الجمعيه هي زي امتداد النهر بتاع الخير بتاع عشان تكمل في المجتمع وتقوم بدورها وتخرج اطباء يعني خارجين من الاسره هم اللي يكملوا دورهم في المجتمع في الجمعيه وكده. يعني الجمعيه هتفضل ماشيه في نشاطها لاعمال الخير في المجتمع ككل، لكن برضه في المجال الطبي. طبعا في المجال الخيري وفي المجال الطبي. احنا هدفنا اكبر من الاهداف الخيريه بكتير لقدام. احنا هدفنا ان احنا نعمل مجتمع طبي يكون المريض فيه ياخد حقوقه كويسه، وان احنا نحاول نعمل زي مستشفيات طبيه يكون الكوادر بتاعتها من اعضاء الاسره، بحيث ان الطالب بيبقى في الكليه بيتدرب على النشاط الخيري، وفي نفس الوقت لو اول ما يخلص يبقى جاهز لخدمه المجتمع في نفس مجاله اللي هو المجال الطبي. لان احنا حتى لما عملنا حمله قبل كده كانت حمله من حق ابن بلدي يتعالج احسن، ان احنا هدفنا ان المريض ذات نفسه يتقدم له خدمه كويسه، مش بس في الاجهزه، لا حتى في العلاج، حتى بعد كده في حياته يعني. دكتور يحيى، يعني عايزاك تكلمني عن فكرة تأسيس الأسرة ومنين جت الفكرة؟ احنا لما وصلنا سنة 5 بدأنا نلتحق بالنظام العملي والمستشفيات نفسها، فبدأنا نلاحظ الفلو الجامد من العيانين، وبدأنا نلاحظ الخدمة الكبيرة اللي بتقدمها مستشفى قصر العيني، خصوصا كمستشفى جامعي وأكبر مستشفى في مصر تقريبا. وبدأنا نشوف العجز اللي موجود في حاجات بسيطة جدا ممكن تخلي التشخيص أحسن وتخلي التعامل مع العيانين أفضل، لكن كانت غير متوفرة أو متهالكة. فبدأنا بأن احنا نوفر أجهزة ضغط حائطي بتتعلق على الحيطة وثابتة مكانها عشان ما تتلفش أو ما تتعطلش. بدأنا في مستشفى النساء عشان هي كانت أول مكان احنا دخلناه، فهو أول مكان احنا تعاملنا معاه. بقينا نجمع من بعضينا، جنيه من واحد صاحبنا، جنيه من واحده زميلتنا، لغايه ما نجمع 8 جهاز واحد ونجمعه عندنا، لغايه ما جمعنا اول 9 اجهزه. دول كانوا اول مشروع احنا بدانا بيهم اسره. بعد الثوره بدا يكون في مناخ احسن في الكليه، فعملنا اسره
وكان مشرف عليها الدكتور حسين خيري كلية. بدأنا نجمع أجهزة، الدكاترة تعاطفوا معانا وعرفوا إن إحنا بنجمع فلوس. بدأوا يساهموا معانا بالأفكار، يقولوا لنا مثلا المكان الفلاني محتاج الجهاز الفلاني وهيخدم العيانين بشكل كبير. بدأنا نعمل له دعاية على النت، نعمل له دعاية في الكلية، ولغاية ما نجمع ثمن الجهاز ده وندخله بصفة رسمية عن طريق الإدارة الكلية، ونسجله ويدخل في العهدة بتاعة المستشفى، وبنتابعه كل شهر نتأكد إن الجهاز سليم وإن هو مش محتاج صيانة وإن هو بيعمل بأعلى كفاءة، عشان إحنا الجهاز ده ليه ضمان إحنا مسؤولين عنه برضو. أي مستلزمات لهذا الجهاز إحنا بنوفرها ليه. الدكتورة منى هي مشرفة الأسرة، هي هتكلمنا أكتر عن نشاط الطلبة وعن الجمعية بشكل عام، وكمان عايزين نعرف من حضرتك يا دكتورة يعني الفكرة أنا عرفت هي جت منين من الطلبة، لكن عايزة حضرتك تكلميني على الجانب الآخر، على الجامعة وعلى الدكاترة، يعني كان إزاي في تقبل للفكرة وإزاي تم التعاون معاهم؟ هي الحقيقة أول ما الطلبة عرضوا علينا الفكرة هي كانت فكرة ممتازة جدا، إن هم بيشاركوا في إن هم ينموا المكان اللي هم فيه، اللي هم بيتعلموا فيه وهيفضلوا منتمين فيه على طول. طبعا ابتدوا يطلبوا مننا الحاجات اللي ناقصة للمستشفى، وابتدينا نجيب ايه الأجهزة الناقصة ونقول لهم ايه الحاجات اللي احنا محتاجينها، وكان في استجابة كويسة جدا من الطلبة، وابتدت بقى شاركوا في تأسيس حاجات كتيرة من ضمنها الرعاية المركزة في أبو الريش، وجابوا ثلاجات لبنك الدم وأجهزة رسم قلب وأجهزة سراير عمليات وكشافات وأجهزة كتيرة جدا أفادت المستشفى إفادة كبيرة جدا. الطلبة يعني أنا شايفة إن ده بيخلي عندهم انتماء أكتر للكلية، وكمان بيبقوا عارفين قيمة الأجهزة اللي بيتعاملوا معاها. طبعا انتماء، ان هم حاسين ان هم شاركوا في ان هم جابوا الجزء ده او الحاجة المعينة دي، فهم حاسين بقيمتها وعارفين هم تعبوا قد ايه فيها، وعارفين كمان ايه الاستخدامات اللي بيستخدموها، وعرفوا الجهاز ده ايه، يعني يتعرفوا على حاجات من قبل ما هم يكونوا اخدوها في الحياة العملية. تعرفوا على حاجات كتيرة قوي، ازاي يتعاملوا مع الأجهزة والعيانين والحاجات دي، فهم استفادوا وأفادوا طبعا المستشفى بتاعتهم اللي هي بيتهم التاني أو حتى بيتهم الأولاني، واستفادوا ان هم تعرفوا على الحاجات الجديدة. طيب أنا عايزة حضرتك تكلميني عن الطلبة الجداد اللي لسه بيخشوا كلية، بتبدأوا تعرفوهم على نشاط الأسرة وبينضموا ليها بشكل تلقائي، ولا في طلبة مثلا بتقول لا احنا مش عايزين مش حابين نشترك؟ هم اغلب الطلبه يا اما بيبقوا اعضاء فاعلين في الاسره، يا اما بيشاركوا من خلال ان هم بيشاركوا في بعض الانشطه، او بيشاركوا في ان هم بيتبرعوا، او بيشاركوا في الاسره بتعمل معارض وحاجات كتيره. المعارض دي ممكن معارض طعام او معارض الهوايات بتاعتهم، الرسم، تصوير، حاجات يدويه. فالطلبه يا اما بتنضم للاسره يا اما بتشارك في المعارض دي عن طريق ان هي بتساهم في المنتجات اللي بتعرض، ودخل المعارض بيخصص للأسرة، بيروح للأسرة، والأسرة طبعا بتخصصها لمستشفى القصر العيني، مستشفيات القصر العيني. شفنا قد ايه الطلبة مهتمين بالكلية بتاعتهم، مهتمين بدراستهم، مهتمين كمان بالمرضى اللي بيعالجوهم، وعارفين ان المنظومة الطبية هتبدأ بيهم وهتنتهي ليهم. علشان كده النهاردة كانوا بيساهموا في شراء الأجهزة علشان يطوروا من نفسهم ويطوروا من العلاج اللي بيقدموه للمرضى. والنهاردة كنا مع طلبة كلية الطب، وبكرة منظومة جديدة هتخدم بلدنا وحلقة جديدة ويوم جديد.